السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة نينا غورمانديز. اليوم ان شاء الله نبدا معكم اول فيديو المتمثل فيه لي تارتوليت او شوكولا. اذا نبدا مع مقادير العجينه المرمله. عندنا 250 غرام فرينه، 140 غرام مارغرين، 100 غرام سكر، عندي 20 غرام تاع جون دوف صفار البيض، وكذلك مغرفه صغيره تاع لافاني وقرصه تاع ملح. الوغ نبداو نوجدو لاباط ديالنا كيف حبيت برك نقول لكم بلي لاباط تاع اليوم درناها اون بات سابلي. لي تارتوليت بلا بات سابلي يشدو خير من لي تارتوليت بلا بات سكري. الوغ نبداو على بركه الله. بسم الله. نخلطو لا فارين، لو سكر، لا فاني اي لا بانسيت سيل، نخلطوهم بيان كوم il faut ومن بعد نديرو ان بوي. Avec le puits, نحطو la margarine. La margarine اللي لازم تكون à température ambiante، معناتها بدرجة حرارة الغرفة، ما تكونش دايبة مي مازالها شادة روحها. نسيو ندخلو بيان لا مارغارين مع لا فارين حتى وين لي غران تاع لا فارين يوليو ما يبانوش كامل، معناتها لا فارين رايحة تروح كامل مع الزبدة. Et la margarine sont bien incorporées. نبداو عملية الترميل. On commence à sabler notre pâte. بين يدينا نديرو لو جيست اللي راكم تشوفوا فيه في لا فيديو. En prenant le temps نخدموه بالعقل، نمدولو كامل وقته بلا ما نتقلقوا عليه حتى وين يلحق لو ميلونج ديالنا. il va former des graines comme des graines de couscous، يولي يشبه للطعام. في هاد ليتاب هذه نعرفوا بلي العجينه ديالنا ترملت مليح. واش معناتها؟ معناتها كي طيب العجينه ديالنا راح يكون عندنا une pâte friable et croustillante en même temps. معناتها يكون عندي عجينه هشه وتقرمش en même temps. Alors, une fois كملنا عملية الترميل، on a terminé de sabler notre pâte، نطموها sur le plan de travail ديالنا، ومن بعد on forme un puits. avec le puits نديرو le jaune d'œuf ديالنا. à l'aide d'un coupe-pâte نبداو ندخلو la pâte ديالنا مع le jaune d'œuf بالعقل. on essaie d'incorporer le jaune à notre mélange بالعقل en utilisant un coupe-pâte. Ça va prendre un peu de temps, mais il faut pas perdre patience. غير بالعقل حتى il va s'intégrer totalement مع le mélange ديالنا. Une fois que jaune d'œuf ديالنا تجانس مليح مع الخليط ديالنا وتخل مليح، commence à fraiser la pâte ديالنا ولا à phraser la pâte ديالنا. نطموها sur le plan de travail ونديرو le geste technique اللي راكم تشوفوا فيه باليدين ديالنا.
هذا لو جيست هذا يسمح لنا باش نطمو لاباط بلا ما نعجنوها. ما يخفالكمش بلي العجينه المرمله هي عجينه ما تنعجنش، تنطم برك، وهذه هي الطريقه اللي يخدموا بها المحترفين في العجينه المرمله. اذا هذه الطريقه هذه نقدروا نديروها بالبيتخان، وانا حبيت نوريكم الطريقه الكلاسيكيه اللي كانوا يخدموا بها لي باتيسيي قبل ما يبداو يخدموا بالبيتخان. فوالا on continue de phraser la pâte ديالنا، نكملوا بهذه الطريقه هذه حتى وين تنطم لنا العجينه ديالنا توتالمون وتولي عندنا عجينه متجانسه تماما. فوالا ويتخلطوا كاع لي زانغريديون ديالنا. الوغ حبيت برك نقول لكم بلي هاد لا تكنيك ميم اللي ما عندهاش بيتران تقدر دير بها اون بات سابلي كوم اون بات تاع لي بروفيسيونيل. هذه هي لا تكنيك لا فري تكنيك اللي تخدم فيها ميم في لي سونتر دو فورماسيون. Une fois la pâte ديالنا طمتنا bien comme il faut, نحلوها entre deux feuilles de papier de cuisson اللي هو ورق الطهي. نفتحوها على une épaisseur de 2 ملم. معناتها السمك ديالها يكون 2 ملم. ما لازمش تكون بزاف خشينه وما لازمش تكون بزاف رقيقه. une fois كملنا حليناها entre les deux feuilles de cuisson, نرفدو لا بات ديالنا نحطوها في المجمد لمدة ساعة congélateur pour 1 heure. sinon au réfrigérateur في الفريجيدار لمدة ساعتين. هنا بهذه الطريقة هذه نضمنوا بلي لا بات ديالنا ما تحبطلناش في لي مول كي طيب. هذه الطريقه اللي يتبعها ويديرها ما راهش راح يسحق يدير سواء الحميصه ولا اوتر شوز في لي مول ديالو قبل ما يحطهم او فور. Une fois que جازت 1 heure على لا بات ديالي وهي في الكونجيلاتور جبتها وحطيتها pour foncer les moules ديالي باش نديرها في les moules ديالي. Alors pour moi j'ai pris des moules professionnels mais n'importe quelle personne تقدر دير واش عندها comme moule اللي كاين في الدار تقدروا تخدموا بهم. برك كاينه une chose, c'est que il faut bien beurrer et il faut bien fariner vos moules avant de les utiliser. قبل ما تستعملوا les moules ديالكم ديروا لهم دهنوهم مليح بالزبده وديروا لهم لا فارين. Il y a une astuce باش ما تضمنوا بلي لا بات ديالكم ما تلصق لكمش. ديروا لو بور ديالكم دهنوها بالزبده ديالكم ومن بعد ديروا لا فارين من الفوق ومن بعد حطوها او كونجيلاتور pour 20 minutes de temps. On va retirer du congélateur le moule ديالكم جبدوه من الكونجيلاتور وحطوه فيه لا بات ديالكم. هكا نضمن لكم بلي لا بات ديالكم ما راهيش رايحه تلصق لكم في لو مول وتنحيوها فاسيلمون. بالنسبه اللي يستعملوا لي مول كيما ديالي بروفيسيونيل
كاين عدة طرق باش يديروهم يعمروا بهم لي مول ديالهم، مي انا الطريقة اللي ننصح بها وخاصة المبتدئين انهم يبداو قبل يقطعوا يعمروا لا باز ديالهم. واش معناتها نرفد لو مول ديالي، نحطها فوق لا بات ديالي، جو ديكوب كوم ان امبورت بيس، ومن بعد نرفد بالكوبات فاريني ونحطوه في لو بلاطو ديالي اللي يكون فيه لو بابي كويسون. سي تري امبورطون، لازم يكون سوا papier cuisson soit cils pâte. Alors je récupère les chutes diaoulées, en bas نحلهم entre deux feuilles de papier de cuisson تاع ورق الطهي، ومن بعد نعاود نقطع des bandelettes à l'aide du couteau، des bandelettes اللي تكون la largeur ديالهم c'est la hauteur تاع le moule ديالي. معناتها اذا كان le moule ديالك la hauteur ديالو فيها 2 mm 2 cm de largeur، ندير 2 cm et c'est le cas pour moi. انا j'ai découpé des bandelettes اللي فيهم 2 cm de largeur. ومن بعد نعمر la bordure ديالي، ومن بعد je finis en appuyant entre les deux pattes، نضغط بالابهام ديالي، نضغط حتى نلصق les deux pattes كيف هكا، نضمن تكون عندي une bonne finition à la fin quand je démoule mes tartelettes ou plutôt mes fans. Une fois كملت لي مول ديالي ثقبتهم بالune fourchette باش نضمن باش ما يتنفخوليش au four. À ce stade-là ديتهم au réfrigérateur، ديتهم للثلاجة لمدة 15 دقيقة قبل ما نحطهم في الفور على درجة حرارة 170 درجة مئوية. الطياب ديالها لازم يكون bien doré، لازم تتحمر bien comme il faut باش تكون croustillante. Pour la ganache ديالنا نسحقو 300 غرام تاع كريم فريش اللي هي كريمة طازجة، 270 غرام تاع شوكولا، 100 غرام تاع زبدة أو مارغرين، و30 غرام تاع العسيلة ولا عسل حرة. دركا نبداو لا غاناش ديالنا. انا خيرت ندير اون غاناش فيها دو غو دو شوكولا نوار و شوكولا اولي، نتوما على حسب الذوق ديالكم. لازم برك تستعملوا شوكولا من النوعيه الجيده ماشي فيجيكا. يفو فيغ اتونسيون قبل ما تشريو تقراو بلي سي دو شوكولا، هكا تضمنوا بلي عندكم ان بون غو في لي تارتولات ديالكم. الحاجه الثانيه انه الكريمه الطازجه ديالنا لازم تكون 35% دو ماتيير غراس، معناتها لازم تكون فيها 35% من المواد الدسمه. نحط لا كريم فريش ديالي في كسرونه، نزيد معاها العسل اللي نخلطهم بيان ونحطهم فوق النار يسخنوا بصح بلا ما تغلى لا كريم فريش ديالي، معناتها ما لازمش ديباسي 40 درجه. نحط شوكولا ديالي في ان ريسيبيون ونجيب لا كريم فريش ديالي. الوغ لا كريم فريش ديالي راح نزيدها على 3 خطرات ماشي على دفعه واحده. نخلط المره الاولانيه نديرها نخلطها بيان كوم يلفو. اون فوا نشوف بلي لا كريم فريش ديالي ولات ما تبانش، نزيد لا دوزيام فوا ومن بعد نزيد لا تروازيام فوا où je mélange bien comme il faut. هكا نضمن بليك لا ganache ديالي à la fin elle sera brillante ou شابة ou elle va pas perdre sa brillance même كي تنشف لي en bas في les fonds de tarte ديالي.
Une fois كملت خلطت bien comme il faut le chocolat ديالي مع la crème fraîche ديالي وذاب لي totalement le chocolat ديالي خلطته نكمل نخلط bien et je travaille mon mélange حتى وين يولي brillant كيما راكم تشوفوا. à ce stade là زدتلو la margarine ديالي ولا le beurre اللي لازم يكون مو à température ambiante. Alors, ما يكونش دايب ما نسخنوش mais à température ambiante un peu mou. معناتها نكون جبدتو à l'avance. نسي ندخل le beurre ديالي ou la margarine مع le mélange كي راهو مازالو دافي. Une fois كملت دخلت la margarine ديالي مع le chocolat ديالي نجيب un bras mixeur et je mixe le tout pour bien lisser. برك كي تميكسيو ما لازمش تدخلوا بزاف الهواء خليو الميكسور ديالكم لداخل لو ميلانج et vous mixez sans le ressortir en بعد ما تعاودوش تخرجوه باش تيفيتيو الهواء يدخل لكم في لا غاناش ديالكم ومن بعد il va former des bulles d'air ومن بعد كي تنشف لكم لا غاناش بهذوك لي بول يخرجوا لكم شغل تقابي. Voilà, كما راكم تشوفوا لي فون دو تارت ديالي راهم واجدين بيان دوري هكا باش يكون عندهم ان بون غو ما تحسوش لو غو تاع لا فارين في لي فون ديالكم. دوكا رايحه نعمرهم بلا غاناش ديالي ما نخليهاش تبرد لي باسكو اون فوا تبرد رايحه تجمد واذا جمدت ما تقدروش تعمروا لي فون ديالكم. الوغ نخليها نعمرها في لي فون ديالي نحطهم يبردوا ا تمبيراتور امبيونت ومن بعد نحطهم au frigo. Le temps اللي حطيت les fonds de tarte ديالي يبردوا في غرضهم je vais préparer عفسة صغيرة باش نديكوري بها les tartelettes ديالي. alors عندي une petite quantité تاع اللوز اللي رايحة نبيكيها بلي كوردون. c'est tout simple à réaliser. تقدروا تutiliser اللوز comme تقدروا تutiliser البندق اللي هو les noisettes. Pour le caramel ديالي حطيت 60 غرام تاع سكر زدتلو 30 غرام تاع الماء وحطيتهم فوق نار متوسطه وبقيت نعس فيه ونحرك فيه او ميم طون بلا ما نستعمل لا كويير ما نستعملش مغرفه وانما نحركو جوست بلا كاسرول ديالي الكسرونه ديالي نقعد نحرك فيه حتى وين يولي لي لو كراميل مارون ان بو مارون. في هذاك الوقت نحيه ونخليه يدفى شويه نجيب لي زاموند ديالي لي بيكيتهم بالكوردون ندخل داخلو لي زاموند ديالي ونعلقهم pour former une tige de caramel. هذا on va l'utiliser comme décoration à la fin. alors vous allez le voir à la fin de la vidéo. تشوفوه ان شاء الله في la fin تاع الفيديو. voilà le résultat اللي نتحصلوا عليه une fois que درناه في الكراميل. عامليكم لي تارتولات ديالي واجدين اي ديكوري. كاين اللي درت لهم لي زاموند انروبي دو كراميل كيما درناهم كيف وكاين اللي درت لهم غانيك اون شانتيي سي جوست اون بودر لا بودر تاع شانتيي 50 غرام درت لها 50 غرام تاع الماء بارد ولا 50 غرام تاع الحليب طلعتهم كيف ودرت لهم اغوم كافي. فوالا كملنا لا فيديو ديالنا تاع اليوم ان شاء الله تكونوا استفدتوا وتكون عجبتكم. خليت لكم لي ريسيت تحت لا فيديو و si vous avez des questions n'hésitez pas à les laisser en commentaire. نحاول بقدر المستطاع اني نجاوبكم في اقرب وقت. شكرا والى الملتقى ان شاء الله.